السلام عليكم مشاهدينا في كل مكان، أسعد الله أوقاتكم. مرحبا بكم مباشرة من تلفزيون المغاربية في قراءة في الصحف المغاربية الصادرة اليوم، والتي نبدأ قراءتها كالعادة من الصحف الجزائرية. في صحيفة المشوار السياسي نقرأ موضوع يتعلق بالحجاج الجزائريين وبخطر الصحي الذي يحدق بهم. في موضوع داخلي قالت أن أزمة دواء وسط المرضى والبعثة الطبية تحذر. البعثة الطبية تقول صحيفة المشوار السياسي تدعو لضرورة التزود بالدواء من الجزائر. عنونت صفحتها الأولى وهذا الموضوع: حجاج جزائريون في خطر. هذه هي نصائح البعثة الطبية للحجاج الجزائريين، تقول المشوار السياسي. في تصريح ولد عباس يكشف فيه تفاصيل لقائه بأو يحيى، تقول صحيفة المشوار السياسي في موضوع آخر في صفحاتها الداخلية وورد أيضا في صفحتها الأولى أن الأرندي حليفنا والحكومة تستشيرنا في كل شيء، الأفلان والكرامة مع استمرارية الرئيس بوتفليقة، قالت المشوار السياسي في تصريحات لولد عباس. الهبيري ينهي مهام رئيس أمن تيزي وزو، وعلقت صحيفة المشوار السياسي أن الأمر يتعلق بمواصلة لسلسلة التغييرات الواسعة في الجهاز. في صحيفة البلاد نقرأ عن بلطجية الشواطئ وعن 237 قضية تم تسجيلها هذه الصحيفة عبر 14 ولاية ساحلية، تقول أن بلطجية الشواطئ في قبضة الدرب. في الموضوع السياسي تقول صحيفة البلاد أنه من المنتظر أن يستقبل غول الأسبوع القادم الوزير الأول أحمد يحيى يدخل الخط ويلتقي أحزابا لدعم الرئيس. في صحيفة الخبر نقرأ عن عمليات تفتيش في ملفات الشرطة القضائية وأمن الحدود. في الصفحة الأولى للصحيفة قالت أن العقيد مصطفى الهبيري درس ملفات إطارات الشرطة حالة بحالة، وأن تحقيقات حديثة يجريها المفتشون الجهويون بأمر من المدير العام حول عدة ملفات. 84% من الشباب الجزائري يفكر في الهجرة إلى كندا وفرنسا وألمانيا، عنوان اختارته صحيفة الخبر للحديث عن هجرة الشباب من الجزائر إلى أوروبا وعملية واسعة لإصلاح مصاعد عمارات عدن. تقول الصحيفة الخبر أنها بعد تلقي تقارير كارثية حول وضعيتها. في الصحف الجزائرية الصادرة باللغة الفرنسية نقرأ في صحيفة لوكوتيديان دورون عن الحمى المالطية والتي تأخذها وزارة الفلاحة، تقول الصحيفة بمزيد من الجد. وأيضا نقرأ عن الأفلان والأرندي ونهاية، تقول الصراع والهدف هو 2019. في صحيفة الوطن أيضا نقرأ عن الفيزا وعن التأشيرة نحو أوروبا، وتقول صحيفة الوطن في عنوان بارز أنه هناك تعديلات هيكلية كثيرة في موضوع الفيزا، وعنونتها في صفحتها الأولى بالفيزا سلاح ضد الجزائر. هذه مشاهدينا في كل مكان أهم المواضيع والملفات التي تناولتها الصحف المغاربية أو الجزائرية الصادرة في الجزائر اليوم. وينضم إلينا من الجزائر الصحفي محمد لمين مغنين للحديث عن أهم هذه الملفات. محمد لمين مغنين، كتبت وقرأت في الصحف الصادرة اليوم فيما يتعلق بالشواطئ وبتسيير الموسم السياحي الذي لا يبدو أنه ناجح مثل باقي القطاعات. أيضا بلطجية الشواطئ في قبضة الدرك. لماذا فقط في الجزائر دون دول العالم يوجد هناك ما يسمى بلطجية ويوجد هناك ما يسمى درك يطاردهم عبر كل ولايات الساحل الجزائري؟ السلام عليكم سي عبد السميع، لك ولجميع السادة المشاهدين. موضوع مهم جدا هذا الذي يتمثل في اجتياح شواطئ الجزائرية من طرف بعض الشباب البلطجية. من أولا أود أن أقدم تحية للبرك الوطني الذي يطاردهم ويحاول أن يهيئ شواطئ نظيفة، على الأقل نظيفة دون لو سونس، مش نظيفة بارابور للخماج ولا، على الأقل ما كانش هذوك الخماجات اللي قاعدين
يعايضوا للناس باش يكايلوا بالسيف باياسول ولا يكايلوا بالسيف مكان ولا يحاول كيما نقولوا يخلص عليه شغل نوع من المكس. فوالا. يعني هي المشكله في الشواطئ الجزائريه مشكله التسيير بالدرجه الاولى. اولا الشواطئ اللي شكون تابعين، احنا عندما نتكلم عن الشواطئ نتكلم عن موسم سياحي، ولكن في حقيقه الامر من يدير الشواطئ هي البلديات، والبلديات تابعين لوزاره الداخليه. هو اصلا تداخل في المصالح، يعني احنا نتكلموا على السياحه ولكن تديرهم وزاره الداخليه. يعني ما كانش صديق ما يمكن تحوس على ان سيرفيس سبيسيال باش تقدر تحسن الموضوع تاع الحوايج هذه، ما كانش. نتكلموا على السياحه، نتكلموا على تطوير السياحه في وزاره السياحه. الشواطئ يديرهم الوزاره الداخليه. نتكلموا على الاماكن التراثيه صديق لي سيت باتريمونيو باش نستعملوها في السياحه تديرهم وزاره الثقافه. لان حقيقه علامه استفهام كبيره، والشيء اذا الخدمه تاع وزاره السياحه تمد لي زاغريمون لي زاجونس دو فواياج باش يحاولوا يخرجوا هذوك 3 ملايين جزائري اللي عندهم امكانيات معتبره يروحوا يعقبوا فاكونس على ليترونجي. Donc c'est ça le problème. Bon, qu'on le veuille ou pas aussi, c'est-à-dire les plages en Algérie, ils sont très mal fréquentés durant l'hiver. Donc العباد اللي يخدموا في الهبار على بالنا واش كاين في البحوره، كاين الملاهي، كاين الانحلال الاخلاقي. دونك هم يخدموا عام كامل تم، كي يجيهم الصيف 39 مليون جزائري القبله الوحيده تاعهم هي الشواطئ. هذوك اللي كانوا يخدموا في الانحلال في الشتاء يوليو يعيطوا للناس في الطريق يخلصوا عليهم باش يكملوا يخدموا خدمتهم عام كامل وخلاص. تسمى هذه هي الحقيقه، ما نبداوش نغطيو الشمس بالغابات. قوه الدرك الوطني يعني حقيقه والله غير عجبني الحال العام هذا باسكو ما همش مخلينهم. اي سي بيان سي بيان. دوك المشكل اللي كاين في السياحه ولا في سياحه الشواطئ للاسف فشل الجزائري مثل ما فشلت الدوله في الترويج للسياحه، في الترويج للخدمات السياحيه. ما قدرناش نعملوا، ما قدرناش نمدوا ان بون برودوي. Maintenant où se pose le problème, c'est-à-dire c'est aux professionnels, c'est-à-dire c'est aux spécialistes dans le domaine de proposer des solutions. كاين نقطة واحدة أخرى لازم كيف الإدارات الجزائرية سواء وزارة السياحة ولا وزارة الداخلية ولا البلدية لازم يتعلموا يسمعوا شوي. طيب المشكلة أنه طيب محمد لامين مغنين، أنت تتحدث الآن عن وضع جزئي داخل وضع كلي. هذا الوضع الكلي الذي أشرت إليه بأنه هناك يتطلب الكثير من العمل، هناك يعني يبدو لي أنه حتى وإن كان الوزير الأول أحمد يحيى ينفي وجود أزمة سياسية في الجزائر، ولكنه يعترف بوجود أزمة اقتصادية التي قد تنعكس على كل القطاعات بما فيها قطاع السياحة. نتحدث اليوم عن لقاءات بين ما يسمى بأحزاب المعارضة وما يسمى أيضا بأحزاب الموالاة، وتطفو إلى السطح مطالب باستمرار النظام الحالي وباستمرار واستقرار هؤلاء في التسيير عن طريق عهدة رئاسية خامسة. كيف تقرأ هذه الأخبار الواردة سواء على مستوى الصحف الصادرة اليوم مثل ما هو الخبر في صحيفة البلاد ويحيى يدخل الخط ويلتقي أحزابا لدعم الرئيس، أو أيضا في عناوين كثيرة في صحف اليوم؟ شكرا على السؤال. اولا انت تكلمت على انه احزاب الموالاه فقط المعارضه. انا التساؤل الذي اطرحه من هي المعارضه؟ هل توجد حقا معارضه ومن هي الموالاه في الجزائر؟ قلت لي باللي ويحيى يدخل الى الخط. انا نطرح لك سؤال نقول لك ويحيى وقتاش خرج من الخط؟ ياك نهار يحس حقه يعيطوا له يخدم، نهار يقولوا له اقعد يقعد. دونك انا عمري ما شفت ويحيى خارج لهم على الخط. الان في الكواليس ولا ما شكيتش كاينه حاجه. يلتفوا من اجل الاستمراريه او نقولوها يعني كما ينبغي من اجل العهده الخامسه. العهده الخامسه هم كل يقول لك نطلب من رئيس، ولكن حتى ندوك مانيش نشوف ما كانش تصريح مباشر من رئيس ولا من المحيط الحقيقي تاع الرئيس اللي يقول بلي تكون كاينه عهده خامسه. انا اعتقد ان هناك فرضيتين. بون انا يعني تقدر تكون ما كانش عهده خامسه،
ورئيس الجمهورية حاب يخرج من الباب الواسع، يعني يحب الاحزاب سواء الكبيره ولا الصغيره يلتفوا من حوله، يطلبوا منه انه يروح للعهده الخامسه، ومن بعد هو ما تكونش كاينه عهده خامسه، وكاين حسابات في الكواليس وين ممكن راهم موجودين رئيس ما لا بناش شكون. المهم انا اعتقد انه يحيى ما ينجمش يكون رئيس، لانه واش حصل في الفتره المؤخره سواء يوم c'est-à-dire il a été humilié à plusieurs reprises, que ce soit dans les stades ولا في بعض القرارات وين في بعض الاحيان كان القرار تاعو يعني ماهوش ماخذ بعين الاعتبار نهائيا وبتاتا. يعني لما نتكلم على يحيى اللي دخل الخط، انا اعتقد ان يحيى يحاول بكل ما اوتي من جهد انه يقعد على الاقل يبان في الساحه السياسيه ولا حاكم بلاصه في الساحه السياسيه. صديق ساسي اون سكي كونسيرن ويحيى. الان كاينه عهده خامسه ولا ما كانش عهده خامسه؟ صدقني سي عبد السميع واحد ما يقدر يجاوب على السؤال هذا. طيب ليس واحد ما يقدر يجاوب على السؤال هذا. طيب شكرا محمد لمين مغنين، شكرا جزيلا. كنت معنا، ناقشت معنا ملفات الصحف الجزائرية الصادرة اليوم. قراءة في جديد الصحف التونسية مع مراسلنا زميلنا غفران الحسيني من تونس. مرحبا غفران. مرحبا زميلي عبد السميع، تحية إليك وإلى كافة السادة المشاهدين. نستهل جولتنا في الصحافة التونسية الصادرة اليوم بصحيفة الشروق التي سلطت الضوء على العودة المدرسية التي باتت مهددة تحت عنوان صيانة المؤسسات التربوية تتأخر. العودة المدرسية مهددة، حيث كتبت الصحيفة أن المئات من المؤسسات التربوية تحتاج اليوم إلى أشغال صيانة وتعهد، وذلك لتوفير المناخ الملائم للتدريس، إلا أن هذه الأشغال تبدو متعطلة ونحن على مسافة 6 أسابيع فحسب من العودة المدرسية. وقد رافقت العودة المدرسية العام الماضي صور مأساوية للتلاميذ يدرسون تحت خيمات من البلاستيك وفي ساحات المدارس بسبب عدم استكمال أشغال الصيانة. قد كانت صورا لها تأثيرا واسعا لدى عموم التونسيين. تابعت الصحيفة أيضا أن هناك أزمة ما أمام تعطل صيانة المؤسسات التربوية، مما يجعل العودة المدرسية مهددة ليس فقط بسبب الإضرابات أو الأزمات بين النقابة والوزارة، بل بسبب عدم صيانة المؤسسات التربوية خلال هذا الصيف. نتحول الآن إلى صحيفة الصباح وتحت عنوان هيئة الصيادلة تحذر من اقتناء الأدوية على الفيسبوك، حيث تابعت الصحيفة أنه مع تفاقم ملفت لأزمة الأدوية في تونس عبر مختلف الصفحات الاجتماعية، لا سيما منها الفيسبوك الذي بات عدد من مروجي الأدوية يستعملونه لبيع الأدوية على الصفحات الاجتماعية. فعديد الصفحات باتت اليوم مختصة في بيع الأدوية، بعض المستحضرات أيضا التي كانت حكرا على الصيدلية المركزية. وقد تابعت الصحيفة دعوة الوزارة إلى أن الأدوية ستكون متوفرة خلال الأيام القادمة، في حين نبهت هيئة الصيادلة عموم التونسيين إلى عدم اقتناء الأدوية عبر صفحات التواصل الاجتماعي لما قد يمثله ذلك من خطر على سلامتهم وعلى صحة المرضى بشكل خاص. سنختم جولتنا بصحيفة المغرب تحت عنوان التشاؤم يحطم كل الأرقام القياسية، حيث تابعت الصحيفة أن هناك مسألتان أساسيتان ميزتا البارومتر السياسي لشهر جويلية 18 و2000: ارتفاع غير مسبوق لنسب التشاؤم. 86.2% من التونسيين يرون أن البلاد تسير إلى الطريق الخطأ، وتراجع حاد للرضا عن أداء رأسي السلطة التنفيذية. 8.4% لرئيس الحكومة و5.9% لرئيس الجمهورية، اللذين حققا نسبة مهمة خلال السنة الفارطة وصلت إلى 56.5% ليوسف الشاهد و37% لرئيس الجمهورية الباجي قائد السبسي. إلا أن اللافت حسب الصحيفة هو أن التونسيين ينظرون إلى المستقبل نظرة تشاؤمية. يرى أكثر من 86% منهم أن البلاد تسير إلى الطريق الخطأ. هذا زميلي عبد السميع تقريبا أبرز ما تناولته الصحف التونسية التي صدرت هذا اليوم. شكرا غفران. قراءة أيضا في جديد الصحف المغربية مع زميلنا نبيل عبد اللاوي من المغرب. مرحبا نبيل.
مرحبا بك زميل عبد الحي وبجميع السادة المشاهدين في هذه النافذة استعراضا لأبرز عناوين الصحف المغربية. والبداية بيومية الأحداث المغربية. مافيا جوازات السفر على الحدود. القبض على أسرة تركية بعد أسبوع من تفكيك شبكة مختصة في التزوير والهجرة السرية، حيث دخلت العديد من المصالح الأمنية على خط توقيف أسرة تركية كانت تتأهب لمغادرة المغرب عبر المركز الحدود بني أنصار في اتجاه مدينة سبتة المحتلة، وفي حوزتها 6 جوازات سفر سورية مزورة. وقالت مصادر عليمة للأحداث المغربية إن التحقيقات مع الأسرة التركية المكونة من زوجين و4 أطفال والتي تم توقيفها بالمركز الحدود القريب من مدينة الناظور أول أمس الاثنين بعد إبلاغ السفارة التركية بذلك، تتركز حول الكشف عن ملابسات حصول الأسرة التي سبق لها الولوج إلى التراب الوطني عبر مطار محمد الخامس الدولي بالدار البيضاء. في ذات اليومية وعلى مقربة من عيد الأضحى، عيد الأضحى يستقطب 500,000 مهاجر مغربي، حيث عبر ميناء الجزيرة الخضراء أزيد من 500,000 مهاجر في اتجاه مينائي طنجة المتوسط وسبتة، وذلك منذ انطلاق مرحلة عودة المهاجرين المغاربة بالخارج لقضاء عطلتهم الصيفية منتصف يونيو المنصرم إلى غاية بداية الأسبوع الجاري. نتحول إلى يومية الأخبار، ومع تفاعلات الخطاب الملكي النقابات تراسل العثماني لاستئناف الحوار الاجتماعي. الملك أوصى باعتماده بشكل دائم والنقابات حملت الحكومة المسؤولية. وفي ذات اليومية دائما مرسوم تغيير الإطار يفجر احتجاجات ضد وزير التربية أمزازي، حيث أثار المرسوم الصادر عن الأمانة العامة للحكومة والذي يشير إلى أنه بإمكان أساتذة السلك الابتدائي أن يغيروا إطاراتهم الأصلية إلى أساتذة السلك الثانوي عبر تكوين تأهيلي بالمراكز الجهوية للتربية والتكوين. وأيضا الإجراءات الخاصة بباقي الأساتذة لم تلقى استحسانا لدى الأطر التربوية، مما فجر غضبا واسعا لدى النقابات التي تستعد لرفع الملف إلى الوزارة. نتحول إلى يومية المساء في عنوانها البارز. وزارة الصحة تطرق باب المصحات الخاصة لعلاج حامل بطائق الرميد، حيث دخلت وزارة الصحة في مفاوضات مع المصحات الخاصة قصد خلق آلية مرنة لاقتناء الخدمات الطبية لفائدة بعض المرضى الحاملين لبطاقة نظام المساعدة الطبية رميد، وذلك لتخفيف الضغط على المستشفى العمومي الذي أصبح غير قادر على توفير خدمات لائقة لحاملي البطائق. واستنفار حكومي لتنزيل خطة الملك الاجتماعية وقانون مركز الاستثمار جاهز، حيث ذكرت مصادر مطلعة أن عددا من الوزراء الذين حضروا الاجتماع الذي عقده الملك لتنزيل خطاب العرش باشروا صباح أمس اجتماعات مكثفة مع كبار مسؤولي القطاعات التي يشرفون عليها لوضع خطة عمل عاجلة لتنفيذ مضامين الخطاب الملكي. نختتم هذه الجولة في صحف المغرب بيومية الصباح في عنوانها البارز. الضرائب تبحث عن 38,000 مليار. تقارير سرية كشفت حدوث معاملات خارج القانون، والمديرية العامة تعد خطط عمل لمراقبة الاقتصاد غير المرئي. وفي فصل الصيف عنوان أخير. رؤساء أغلقوا الجامعات وسافروا. أصحاب التفويضات هجروا مكاتبهم، ومرتفقون يلجؤون لقيادات أخرى لقضاء مآربهم. كان هذا إجمالا زميل عبد الحي أبرز العناوين التي ميزت الصحف المغربية الصادرة هذا اليوم. شكرا نبيل. بدورنا نقرأ جديد الصحف الفرنسية. في صحيفة لوموند الصادرة اليوم ركزت في صفحتها الأولى على موضوع يتعلق بأسعار البترول والصراع الأمريكي الإيراني الذي وصفته بأنه سيرفع من أسعار برميل البترول. قالت صحيفة لوموند التوتر بين أمريكا وإيران يرفع أسعار البرميل، وتقول تحاول واشنطن خنق الاقتصاد الإيراني من خلال حرمانها من مداخيل البترول بمعاقبة الدول التي تشتري منها ما تنتجه. وستبدأ العقوبات تورد الصحيفة شهر نوفمبر، فيما تشهد أسعار البترول ارتفاعا في سوق تبدو غير مستقرة. وفي المقابل تهدد إيران بغلق مضيق هرمز الذي تمر منه نسبة 30% من التجارة العالمية. وتقول الصحيفة أن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب مستعد للقاء الإيرانيين، مع أن السياسيين في طهران يرفضون كل أنواع المحادثات مع نظرائهم في الولايات المتحدة الأمريكية. بقراءة لجديد الصحف الفرنسية نتطلع إلى فقرة الكاريكاتير، وبها نختم هذا الموعد.
شكرا على حسن المتابعة. برامجنا ما تزال متواصلة، ابقوا معنا. شكرا.